أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم على قناة باب كندا. شكرا للجميع من أي بلد كيدعم كيشارك كيدير إعجاب القناة، شكرا لكم. غادي نكملو دائما بنفس الطريقة، نفس مشوار الهجرة إلى كندا، طريقة مشروعة وقانونية وبدون واسط. حتى كان الوسيط يكون دائما مجاني. الله يخليكم. بالنسبة للناس ما شافوش الحلقات السابقة يرجعوا الحلقات السابقة على القناة فاش سجلوا في كيبيك. كاينين 3 المشاريع ضخمة مفتوحة وكاينه استقطاب عمال. رجعوا الحلقات باش تشوفوا كيفاش طريقه تسجلوا راسكم، راه مهمه. اليوم كنت تكلمت في هذا الموضوع وغنرجع له لانه داروا ميزاجو هذه المقاطعه هذه. كيف كتشوفوا خاصكم ديروا هذه الاستماره هذه ميزاجو صافي راه فتحوها وباغيين يبداو يستقبلوا ويديروا لي سيليكسيون، يعني اختيارات الناس اللي فيهم هذه الكفاءات وفيهم الشروط يتصلوا يجيبوهم لهذه المقاطعه. كيف قلت لكم خصكم تعمروا هذه الاستماره الحكوميه المجانيه، هي اون فيغور لو 15 نوفمبر. تكلمت لكم عليها انهم باغين عمال في هذه المقاطعه ودخلات حيز التنفيذ، لان دابا التلقيح خدام في كندا يعني كيرفعوا دي كونديسيون شروط، سيرتو في شهر يناير جونفي 2021. هادشي اش كنصحكم تملؤوها، سهله كثيرا. شفتوا الطريقه. الاسم انا درت اسم ديال القناه، اسم الشخصي، ما عندكمش دوزيام نو ما ديروش، ديروا دات نيسونس يعني تاريخ ازدياد. انا درت واحد كومسي يعني كمثال. لي كوردوني درت فين ساكن، زعما كاين هنا ماشي لادريس ديالو ولكن باش نعطيكم كمثال. كوندالي المدينه ديالكم، المقاطعه نتوما ما عندكمش مقاطعه الدول العربيه يعني كدير المدينه، البيي، كود بوستال كنظن عندكم في الدول ديالكم خصكم تعرفوه، سينو راه ماشي مهم. التليفون ديالكم ضروري يكون ان جور، لا عندكمش تليفونات خدامين من احسن. لادريس كوريي الكترونيك، البريد الالكتروني مهم، وي خصو يكون عندكم انه هو باش كيتواصلوا معكم. البيي سيتوانيتي، الجنسيه ديالك، واخا تكون كيف كنقول مقيم في ايطاليا ولا فرنسا وما عندكش الجنسيه الفرنسيه وانت من الجزائر ولا تونس ولا المغرب ولا مصر ولا اي دوله عربيه ولا افريقيه، نو خصك دير الدوله اللي كتحمل الجنسيه ديالها. الا كانت عندك دوب ناسيوناليتي انت كتختار اش بغيتي. ريبريزونطون بون نتوما غديروا نو، ما عندكمش محامي ولا مستشار هجره معتمد هنا، غديروا نو. اللي عنده يدير وي ويدخل البيرمي ديالو، حتى يطلبوا له البيرمي ديكزيرسيس ديالو. العمر كاينه حاجه مهمه، كيف كتشوفوا العمر هنا طالبين من 21 45 سنه، مهمه جدا غادي تدخلوها. هاد المقاطعه باغا هاد الناس هادو اللي عندهم العمر مالوروزمون. الدراسات ليتود شوفوا مزيان. انا ما غاديش نديرو راه عندك ماستر ولا دكتوراه ولا، هما حتى غنوريكم في لي كونديسيون ديالهم الشروط اش طالبين. ما غاديش تجيكم غريبه. وغاد الدعم الاقوال دائما كنقول لكم على ان راه كاين تسهيلات كبيره. انا درت زعما كاين عندكم نيفو باكالوريا، سنه تاهيليه في الدول العربيه. وميم طون بالنسبه للدول العربيه الله يخليكم ملي كتشوفوا هاد الحلقات راه ما يمكنش نترجمها بالعربيه، حيت كنشوف شي ناس في اليوتيوب كيترجموا لكم داكشي بالعربيه، راه دوك راه كيلعبوا. راه ما يمكنش، لان خصك تكون يا اما تتكلم فرنسيه او الانجليزيه، ما عندكش هاد جوج لغات كتواصل بهم تكتبهم، راه ما يمكنش تجي لكندا. صافي سمحوا لي، ولكن راه انا كنقول الحقيقه. لا ماكياج ولا الوان. واش واحد كيترجم لكم لو سيت بالعربيه وبرك كيدير فيديوهات وباغيك تجيك لكندا؟ سا مارش با، هادي راه لا يعقل. اننا ما كتكلمش فرنسي ولا انجليزيه لا يمكنك ان تجي الى كندا. هذا كيترجمهم لكم بلي سيت وبارك عليكم هنا تدخل من هنا، راه اسمح لي راه كيلعب. خاصك بالعربيه بالفرنسيه ولا بالانجليزيه. السيت رجعوا له راه ديروه بالانجليزيه. علاش كنخاطبكم انا بالفرنسيه ولا بالانجليزيه. كملوا اكسبيريونس دو طرافاي، غادي تدخلوا ليكسبيريونس ديالكم. انا كندير لكم امثله كويزيني وبديت من 2018 بون اجور باقي خدام كويزيني كمثال. السي ان بي الله يخليكم غادي ترجعوا ليها. السي ان بي ممكن ديروها ممكن ما ديروهاش، ترجعوا لي سي ان بي احسن. هذا الشيء باش ندخلوا يطول لنا الفيديو. دير كويزيني سي ان بي تعطيك واحد لو كود بحال دابا 7042 وتكتبوا. ساهل هذا السي ان بي تدخل له وتعرفوا. تيتر اش كتعمل شاف كويزيني، هذه انا درت كويزيني بون اش من سنه حتى سنه انا عندك مهنه اخرى. تيتر نفس الامور هذه. اخر ما عملتي
دائما كتبدا باخر مهنه عملتي وكتمشي بالمهن الاخرين. سيبوزون كنتي هنا جو سي با سيرفور هنا سي سا نادل بالعربيه، كتكتبها نادل وتكتب باش من سنه وما عندكش درتي مهنه وحده تبقى في مهنه وحده تقول الحقيقه. المهم ميتريز لا لونغ. هنا غادي نجيو تيست، غادي تختاروا واش تيست هادو بجوج مقبولين. ردوا البال الناس كيسالوني بزاف TEF واش هو مقبول ولا TC، بجوجهم مقبولين في هذه المقاطعه، وفي اغلبيه المقاطعات بجوجهم مطلوبين، الا كباك بعض المرات في شي مهن. دابا نشرح لكم فين كاين الخلط. هادو بجوج مقبولين، اللي عنده بجوج يديرهم. كومبريونسيون اكريت يعني خصكم تكونوا دوزتوا داك التيست وتكتبوا واش عندك 4 5 6 لورال. داكشي كيكون مكتوب عندكم في الامتحان في التيست الاختبار اللغه اللي غادي تعملوا. ضروري كنشجعكم خصكم تعملوا. راه كاينين مدارس ما غاليينش في البلدان ديالكم معتمدين كيعملوا هادشي، معتمدين من طرف داك السفارات والمحققات الثقافيه ديال الدول. خصكم تعملوا. الناس اللي عندهم هاد الرغبه ها هو كله NCLC هادي ديال لونجلي تا هو. هنا يقول لك واش عندك ديال لونجلي ولا ما عندكش. كان عندك غدير وي وتدخلوا، ما كانش عندك غدير نو. كان عندك غادي دير وي. ها هو غادي تكتب اش عندك هنا. المسائل ديالك خصك دوز اختبار باش ما نطولوش في هادشي. هنا الاسئله المهمه هذه غادي ننصحكم خصك دير وي، حيت الا درتي نو ما يقبلوكش. صافي. هذه من الشروط ديالهم. كيقول لك الا ما كانش عندك الرغبه في الاستقرار في مانيتوبا راه ما يقبلوكش. وي كونيكسيون مانيتوبا بارون الا درتي وي سي بون، هذه مزيانه. لا عندك حتى عندك النقاط. هذا علاش كيطرحوا لك هاد الاسئله، ما كيطرحوهاش لله، كيطرحوها حيت كيعطوك نقاط. بالنسبه لك انت عادي، بالنسبه لهم هما راه الباريم ديالهم. لا عندك وي، ما عندكش دير نو. سيبوزون نتوما ما عندكمش ديفون ليكيد، هادي خصها تكون عندك واحد 4000 5000 اورو سا ديبون. خصها تكون عندك في الكونت ديالك. علاش؟ من هذيك 6 شهور الاولى خصك تعيش بها وتاكل بها حيت كتجي كمقيم دائم. خصك تكون عندك في الكونت ديالك باش تبرهن ليهم ان راه عندك. ونزيدكم حاجه، راه ماشي بالضروره انك تكون عندك 4000 5000 اورو كتجي كتخسرها. هنا كيجيو شهرين 3 شهور 100% غادي تشتغلوا وما غاديش تضروا هذيك الفلوس ديالكم تخسروها. غادي تشتغل في شهر ونص تشتغل ضروري. مانيتوبا مني سمعتيها باغ انترنت باغ لي فيديو باغ تكتبوا ان من على حسب الفيديوهات والاشارات ولو سيت الموقع الحكومي، المواقع ديال بحال هادشي كنتكلم لكم انا انترنت وداكشي. تكتبوا صراحه ايفو بارتي من ديستيناسيون 19 اكثر فيكم نو، هذه ما درتوهاش. اللي كان بارتيسيبي مشارك فيه يدير وي. جو ديكلار هادشي كله انك راك صحيح. يعني انا ما كتكتبش، كتكتب الاسم الشخصي هنا، كتكتب الاسم العائلي. جو ديكلار سوميتر لو فورمولير. اسهل ما يكون. صافي اسهل ما يكون. هادي باش تجي هادشي راه مجاني وبدون وسيط. انا كنعطيكم هاد الاستماره اجور تعملات وتفتحات انهم ما كانوش كيقدروا يستقبلوا الناس على حساب كوفيد ديال مانيتوبا. ها هي شفتوها مزيان. فورميلا دوموند فيزيت اكسبلوراتوار كانت اون فيغور، راهي دخلات اون فيغور من 15 نوفمبر. باقا ساريه المفعول، باقي ما غلقوهاش، لان يجي واحد الوقت ملي غادي يستوفيو داك الاعداد اللي بغاو سي نورمال غادي يغلقوها. نعطيكم واحد الحاجه اخرى باش نوريكم. الله يخليكم شوفوا معايا. كنجاوب الناس على حساب لي لونغ. نشرح لكم واحد القضيه في هذه المقاطعه. هذه المقاطعه كتقول لك انا باغي اللغه ديالك حساب المهنه اللي غادي تعمل. حيت كنجاوب شي ناس بعض المرات كيقول لهم ورانا ما عندكش 7 والفوق وما عندكش هادي، راه ما يمكنش تجي 7. راه 7 8 راه خص تكون عندك الماستر ولا تكون عندك ومتمكن من اللغه، ماشي تا قريتي بالفرنسيه. نجيك صراحه وبالانجليزيه وفي معاهد اوروبيه ولا امريكيه باش تكون. الا القله القليله كاينين، راه كنهضر على العموم. كويزيني ولا طباخ ولا كيف كنقول لكم راه ما كيحتاجش يكون متمكن من اللغه عنده 8 ولا 10 ولا 9 باش راه يشتغلوا مع البيبليك مع الناس. كيشتغل مع الباترون ديالو في المطبخ ديالو، خاصو يتواصل. كيقول له ديبوزي ها داك الصحن، بغيت هاد الكروفيت مثلا كيفهم واش كيقول، بغيت السالاد كيفهم. كيقولش له خصك تكون مولير وتكتب لي الكونجيغيزون وتكتب لي ان رابور ديطاي. واش كويزيني كيكتب ان رابور؟ الله يخليكم الناس.
كاين شي وحدين ما تيأسوش الناس، راه حنا عارفين اش كنقولوا في هذا الشيء. هادشي راه كنقولوا وانا اكيد اش كنقول. نيفو 4 كومبيتونس اون فرونسي او اون انجلي. نيفو 4 نيفو 4 راه والو يعني كتفهم وكيفهمك. عندك باك نيفو باك راه عندك نيفو 4. الا لك كنتي ضعيف جدا في اللغه الفرنسيه اسمح لي كنهضر حسب ملي كنعرف انا في المجتمعات العربيه ولا غيرها. نيفو 4 تتواصل. عندك البكالوريا سنه تاهيليه في الانجليزيه والفرنسيه تتواصل. ها هو وقالوا له بارابور ا فوت بروفيسيون باش كندعم اقوالي. كاينين الناس ما كتفهمش كتبغي تخلق الناس اليأس. راه ما طلبوش منك كنتي طبيب سي نورمال خصو عندك 7 ولا 8. طبيب راه قريتي 7 سنين في لافاك، ما تقولش لي 7 سنين في لافاك اون فرونسي. حنا في المغرب كنقراو لا ميسين اون فرونسي. وما تقولش لي ما تجيبش 8 ماشي طبيب، انت كويزيني درتي تكوين مهني من نيفو باك ولا ما قريتيش، قريتي سنه ماشي مشكل تتواصل. طبيب هنا خصك ولا بيوشيميس خصك كتعامل مع المجتمع مع الناس تشرح ليهم وتقول لهم، خصك تكون عندك 8 والفوق. هذا هو الفرق بارابور المهنه اللي غادي تزاول. المهن اكثريه ديال الناس اللي باغا كات تتواصل. صافي الله يخليكم. هاي اون فرونسي اون انجلي 5 6 7 اكزيجونس بور سيغتان بروفيسيون. ها هو المثال اللي كنقول لكم. ما طلبوش له تا 8 7. كنتي باغي تجي تشتغل هنا فارماسيان استاذ باغي تدرس فرنسيه، ما تقولش لي ما تجيبش 8 ولا 9. هما كيطلبوك على 7. هاي 7. اما بانسان دير تكوين ميكانيك ولا كويزيني ولا فلاح ولا ما غاديش تطلب له 7. الله يخليكم 4 حسب المهنه التي ستمارس تتواصل بالعربيه. سيروا دوزوا الاختبار ديالكم الله يخليكم وتوكلوا على الله. هذا هو المهم اللي كنت بنقول لكم على هاد لا فيزيت هادي. راه كيفاش كتزيد هذاك الفورميلار غادي نخلي لكم لي لين ديالو مباشره. الناس كيسولوني دائما في لا ديسكريبسيون في صندوق الوصف كاين لي لين ابليكي عليه وغادي تدخل له. كنتمنى هاد الحلقه تعجبكم. شكرا لكم. دائما معكم جديد. دعموا القناه والى اللقاء.